مرحبا، أنا أدوم صاحب عم الصابر، واليوم أنا صاحب التحدي الأكبر، وواحد منكم راح يفوز مع عم الصابر. أنا عم صابر. ما أنا، أنت مش عم صابر أصلا، عم صابر بيكون هيك كبير، مالك صغران يعني يكون عم صابر صغار؟ لا عم صابر كمان أكبر، كيف بدك تكون أنت عم صابر؟ أنا عم صابر. كيف بدك تكون عم صابر؟ عم صابر كبير. هي معي طاقية وبلوزة. طيب بس عم صابر بيكون كبير. عمو صابر كيف بيكون؟ كبير. عمو صابر يي يي، مين هذا؟ عمو صابر. عمو صابر. يا سادة، التحدي الأكبر. يا سلام يا سلام يا سلام، قد ايه حلو الكلام. ايش تحدي؟ ايش بتسوي هون هدوب؟ قلت لي بالتلفزيون، ايه بالتليفون، قلت لي بدك تسوي تحدي. تعال شوف، تعال شوف، وهذا مين؟ عمو صابر ماله طولان؟ إيه مرحبا، اهلا وسهلا، انا عمو صابر برسم على الضباط اللي الاولاد بيحبوه. انا عمو صابر. عمو صابر لازم يكون اكبر. لازم يكون اكبر. طبشت لي طاقيتي. ايه طيب يا عمو صابر، طلع يا عمو صابر. حلوين. مرحبا يا اولاد يا حلوين يا شاطرين، اليوم التحدي الاكبر مع عمو صابر وقدوم و كروم. إيه؟ يعني طلعت كروم؟ ها؟ ضحك علينا، طلع كروم. ايوه، إيه كروم. إيه اليوم بدنا نسوي هدية، هدية كثير كبيرة. اها، سي دي عمو صابر، طاطا بطاطا مع DVD. اقول عشان يشوفونا الاولاد بنحبكم كثير كثير كثير. ايوه، وكمان اها في كثير بلوزات وبلايز كثير حلوات، شايفهم؟ بنعطيهم كمان بلوزة. يا سلام. وفي كمان طاقية عمو صابر، طاطا بطاطا. يلا طاطا بطاطا، يعني في عندنا كثير هدايا نعطيكم اياها. المهم انا بعرف انتم بتحبوا عمو صابر، صح يا اولاد؟ صح صح صح، شاطرين. ايوه، بما انكم حلوين شاطرين لازم تصيروا تتابعونا وتشتركوا معنا بهذا التحدي. ايش لازم تسووا؟ السؤال منيح، ايش لازم نسوي هذا؟ في عنا تحت هون بالفيديو عنا رابط، تدخلوا عليه. لما تدخلوا على الرابط تدخلوا عندي على الفيسبوك، محبوب الاطفال عمو صابر، الصفحة الرسمية. وانت دخلتوا جوا تدخلوا بتحطوا فيديو، ايش تسووا بالفيديو؟ تغنوا لعمو صابر، اهداء لعمو صابر، ايش ما بدكم تحطوا لعمو صابر، صح؟ صح. اها، بما انتم حطيتوا هذا حيسوي لكم قرعة، بالرابط تحت تحت بالرابط، بتقولوا للماما تساعدكم وللبابا، بينفع. عشان اوصل لكم اياها، تكتبوا اول شيء ايش اسمكم، من وين انتم، وبعدين احنا بنتواصل معاكم ونبعث لكم الهدية. الهدية، انا هلا باخذ الهدية. نبعث له الهدية. نبعث له اياها مع ساعي البريد. شاطر انت، انت. ايوه. يلا يا ولاد يا حلوين، بدي اياكم تكبسوا هلا subscribe على الاحمر، ايوه، وكمان تخبطوا في على الجرس، في هون جرس شايفينه؟ وين الجرس؟ هون ولا هون؟ المهم في هون جرس، تكبسوا على الجرس وتحطوا لنا like و share، تنسوش ال share تودوهم لاصدقائكم. يلا يا اولاد، هلو صوروا، الى اللقاء. تنسوش تنسوش هدايا، هدايا كثير، هدايا. برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.